كي دخلت هنايا سوبر ماركت عندنا الشام تاع العيد علامه، الغاشي، الناس تشري في الورد. انا رايحة نشري الورد، فرحت وقلت والله ندير صحاباتي فيديو. شوفوا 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 العيد، دايرين لنا ال charme هادو كاع مسلمين ما شاء الله. شفتوا البنات، الله يبارك. شفتوا البنات، يجعل اياماتكم ورد وعيدنا ورد يا ربي. لحمي شوفوا جاتني الدمعه، عندنا واحد ال charme تاع العيد يا ما شاء الله. شوفوا البنات الله يبارك، شوفوا المسلمين كاع على بالهم بالعيد كاع. نسيته الورد، كنت دايرة نشري بصح نسيته، ومن بعد تفكرت باللي نشري، يا هاني جيت نشري معاكم. شفتوا الله يبارك، عندنا عيد ما شاء الله. شفتوا الله يبارك، عندنا عيد ما شاء الله، والله غير عندنا عيد الله يبارك. شوفوا البنات، شوفوا كل عام وحنا بخير. شوفوا الغاشي، عندنا علامة ال charme تاع العيد علامه، الله يبارك. كل عام وانتم بخير ويجعل اياماتكم ورد ان شاء الله يا رب. قولوا امين، اللي قال امين ضيفوه. سلام الحباب الزينه، كل عام وانتم بخير. اليوم المهم البنات، انا راني مع الطعام الحد ان شاء الله. قالوا في السعودية العيد، كل عام وانتم بخير. انا الطعام وخرته الغدا ان شاء الله، هاني درك راني نوجد فيه. خاوتي عيدكم مبارك، ينعاد عليكم بالصحة والستر وما تمنيتوا ان شاء الله. كل عام وانتم بخير. المهم وجدوا رواحكم، العيد الحد ان شاء الله، راهم قالوها في السعوديه. راني جيت نبشركم يوم الاحد ان شاء الله مع السعوديه، normalement نعيدوا نهار الحد العيد ان شاء الله. كل عام وانتم بخير. انا راني نوجد صوالح نمخرهم الواعرين، هيا راني منقيه والله الله، راني دايرة الاجواء العيد ان شاء الله. كل عام وانتم بخير وينعاد عليكم بالصحة والستر. راهم غادي يديروا الحنة ولا بناتي، ها هما غادي نوريكم كيفاش غادي يديروا الحنه. هاي دير فروحه الحنه، هيا ماشي كاع. وين العيد البنات؟ قولوا الناس تقع عليكم، انا والله ما على بالي، قالوا لي اثنين، الله اعلم، ربي يجيب الخير. انا مش عارفه كاع مع من نعيد البنات. ها هما دوك نوريكم before و after. فروحه بدات بفرح، هي فرحه. هنا ديري تفارك، ما عندكش time. هنا خصها دير طفال. الحنة كيفاش جات شابه ما شاء الله. قالوا لازم تديروا سبيتا رقدي في الصباح قاعد يقولوا. شو تقولي لهم؟ عيد مبارك. شو تقولي لهم فرح؟ عيد مبارك. صح وخي شوية. شو تقولي لهم فروحه؟ عيد مبارك. عيد مبارك. هنو عيد مبارك. كل عام وانتم بخير. مرزاق مرزاق مرزاق، قول عيد مبارك. عيد مبارك. سلام الحباب الزينة، اهلين صحة، اهلين الناس الزينة، بصحة عيدكم، صحة صيامكم، ليكم غدوه صايمين. المهم انا ندير للمرزاق الحنة. ديرينيش ميكوب. قال لك ما ديريليش الميك اب، هذا ماشي ميك اب. ايه ده. والله هذيك الكتانه اللي جبتها ماشي هذا. مش كتانه، جبت كتانه تاني brown. حنا انايا البنات قعدت ساعة وانا مغبونه نخمم، مداري نعيد كل عام نعيد مع بلادي وبلادي تعيد مع السعودية. هذه السنة ربي سبحانه وتعالى كيفاش صرا باش عرفت بلي انا غدوه نعيد، يعني ماشي كي قال واحد كيما مداري اللي هي قعدت حاصله تزاير بلادي تعيد بعد غدا اثنين ان شاء الله. ماما. وانايا كيفاش ندير الحل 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 كاين اللي نديره شنو هو؟ قعدت نتبع صلاة العيد، لازمني نتبع صلاة العيد. وصلاة العيد كيفاش نعرف؟ خاصني نتبع. قعدت نسول الامام تاع الجامع اللي وين قريب ليا، لاخاطش كان نعيد مع بلادي اثنين ما كانش صلاة العيد، فهمتوا؟ وما كنت غادي نعيد مع بلادي اثنين نعيد معاها والله غالب. كون نعيد اثنين ما عنديش وين نروح نصلي صلاة العيد، الله غالب. عيدي ان شاء الله انا معاكم في غربتي، وليداتي ربي يحفظهم لي ان شاء الله. راح يكون Non، راح يكون ان شاء الله يوم الغد باذن الله الاحد، نعيدوا بالصحة والستر، طوال العمر وما تمنينا. وانتم ولاد بلادي وبنات بلادي والشعب المغربي وكل اللي غادي يعيد اثنين، تعيدوا بالصحة يوم الدين ان شاء الله. حنا نعيدوا غدا ان شاء الله. سبحانك يا ربي، اليوم ماشي كاع كيما العوامات، سبحان الله العظيم. كاين اللي عيد، كاين اللي في عائلة وحده، كاين اللي عيد مع السعودية وكاين اللي عيد مع المغرب. باكستان لقيتهم قبيله، قال لك انا با يعيد مع المغرب وميمه تعيد مع السعودية حيت تبغي السعوديه. المهم، لا اله الا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. كل عام وحنا بخير، وليدي بخير. Oh, make up. الله برا على الغاشي. العيد مباشرة من بريطانيا. شوفوا الجامع، ها هو الجامع اللي صلوا فيه، الله يبارك. مباشرة من بريطانيا، رانا كملنا صلاة العيد. كل عام وعلى بخير ان شاء الله، ينعاد على كل أمة سيدنا محمد وبلادي الجزائر. غدا ان شاء الله تعيدوا بالصحة وما تمنيتوا. كل عام وحنا بخير ان شاء الله. عيد مبارك كل أمة سيدنا محمد. شفتوا؟ الله يبارك. مباشرة من مسجد بريطانيا، طريق مانشستر. هذا صاحبي، هذا ماشي ولدي، هذا خويا استاذ، هذا خويا، هذا الكل في الكل استاذ، هذا الكل في الكل بالنسبة لي، هذا بابا، هذا moi. هما عينيا. ديري ديري. ولادي هما حمان كتافي. جبد الخيط لتحت. ولادي هما فرحتي في هذه الدنيا. عاوني فرح. ولادي نعمة وجابها الله، ما نحمل حتى حاجة تضرهم، toujours ندعي. اللهم احفظني من كل شر يا رب، اللهم لك الحمد حتى ترضى على ما أنا فيه اليوم وبكرة. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد يا رب.